السلام عليكم، ازيكم بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين. خلاص رمضان قرب. من دلوقتي لحد رمضان الناس اللي حابة ان هي تربي طيور في البيت علشان خاطر تاكلي منها بألف هنا وشفا في رمضان. انا جايبه لكم فكرة جديدة كده هوت، ويعني طريقة حلوة انا مجرباها مع الطيور بتاعتي. بصوا بسم الله ما شاء الله، يعني دولت ما كملوش يعني تقريبا نقوله شهر كده هوت. ده عمرهم شهر بس ما شاء الله الفرخة يعني تعدي الكيلو وربع. تمام. طبعا انتي بتأكليهم من اكل البيت، انا بأكلهم من اكل البيت، انا مبأكلهمش علف علشان تبقوا عارفين. علشان كده انا بقول لكم الفكرة ديت حلوة، هتوفري معاكي العلف بتاعك، مش هتحطي علف كتير، مش هتدفعي فلوس كتير، وهتبصي تلاقي ما شاء الله الفراخ او البط اي نوع طيور انتي موجودة عندك، هتبصي تلاقيها ما شاء الله كبرت وبقت حلوة كده هوت وملت بسرعة. هتلاقيها شالت لحمة. هتلاقيها كمان يعني حلوة كده في سواها وجميلة ان شاء الله. يعني هي فكرة بسيطة بس هتلاقي منها حاجة حلوة جدا. هوريكم الطريقة ديت للفراخ وكمان للبط، وهوريكم الاكل بتاعهم انا حاطه لهم اكل ايه، وكمان ازاي ان انت تاخدي بالك منهم. وكمان عايزه اقول على فكره كويسه بالنسبه لامراض البرد والشتاء. على طول خلي عندك بصل وثوم وليمون ليهم. ماشي، لو مش متوفر ليمون ممكن يبقى فيه خل. بصلايه فرميها ومعاها كام فص ثوم، وفرميهم كويس قوي في الكبه، وتحطه لهم تعصري عليها حبه ليمون او معلقه من الخل، وتحط لهم منهم مره في الاسبوع او مرتين. تمام. جنب الاكل بقى على الاكل انتي حرة براحتك، المهم ان هما ياكلوهم باي طريقه. لو انت شايفه ان هما مش هياكلوهم كده لوحديهم يبقى حطي منهم على الاكل. وممكن تعصري البصل يعني تعصري الميه بتاعه البصل والثوم والخل وتحطيها لهم في ميه الشوربه بتاعتهم. دي حاجه. كمان مضاد السموم، مضاد السموم لازم يكون عندك موجود في البيت مادام انت عندك طيور. مضاد السموم لازم ان انت تحطيه لهم منه معلقه، اللي هي يعني غطا من الغطا بتاع ازازة الدواء على 2 لتر مية 3 ايام كل 10 ايام. كل 10 ايام تخصصي 3 ايام كده هو تحط لهم فيهم، وبعد كده توقفي 10 ايام وترجعي تعيدي نفس الحكاية مرة تانية. دوت هيخليهم ان هما يبقوا طبعا يعني دايما اصحاء، دايما هيبقوا كويسين. ويا سلام بقى لو انت جبتيه مضاد للسموم ومحفز للنمو، هيخليهم كمان يكبروا معاكي مع الخلطات اللي احنا هنعملها. وان شاء الله هنزل لكم فيديو تاني عن حاجة هتوفر معاكي في العلف جامد جدا جدا جدا. يعني هتحط لهم ربع كمية العلف ومعلقة من يعني الخلطة اللي هقول لكم عليها، معلقة من الحاجة اللي هقول لكم عليها دي هتفرق معاكي جدا جدا. بصوا انا معرفتش بس ان انا اتكلم وانا بصور لان الهوا جامد جدا، وكنت هتسمعوا دوشه رهيبه. يعني انا بصراحه ما كنتش عارفه حتى ان انا اتكلم، انا واقفه متلجه. انا بغطيهم بالليل طبعا لاني بخاف عليهم ان هم يحصل لهم اي حاجه. وزي ما انتم شايفين كده انا رشلهم تحتيهم تبن بحيث ان هو يدفيهم. وكل 3 ايام او اي حاجه بكنس التبن ده واحط لهم تبن تاني نضيف بحيث ان هم يبقوا متدفين. نسمي بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. انا معايا حته من الخميره. الخميره البيره طبعا موجوده في كل البيوت، كلنا بنعجن وبنخبز يعني، وبتبقى موجوده عندنا على طول. شايفين الحته ديت؟ انا هحطها في شويه من الميه كده واقلبهم كويس قوي. تمام. نقلبها كده هوت لحد لما تدوب تماما يعني. وبعد كده هوت هحطها على بقيه الميه اللي انا بحطها للطيور. تمام. هقلبها كده عليها، انا بس قلت اقلبها الاول في كوبايه علشان اتاكد ان هي دابت تماما. حته الخميره دي اولا هتملاهم كده اهوت، ثانيا هتفتح نفسهم على الاكل. يعني بصوا يعني هي حاجه بسيطه وحاجه صغيره جدا، بس طبعا انت مش هتحطيها لهم كل يوم، دي بتتحط مره واحده بس في الاسبوع، مرة في الأسبوع. وجربي المرة التانية وهتدخلي تقوليلي يعني على ما شاء الله، اللهم صل على النبي، على الفراخ والطيور والحاجة بتاعتهم ما شاء الله بقت جميلة.
دوت الاكل اللي انا بحطه لهم. بصوا انا حاطه لهم بواقي الاكل بتاعنا اللي هو العادي خالص، رز على شويه خضره كانوا متفضلين، اي حاجه عندك في البيت، شويه مكرونه، اي حاجه انتي موجوده عندك حطيها لهم. انا قلت بس احط لهم الاكل علشان خاطر هما كانوا جعانين. انا طبعا بصحاهم من بدري احط لهم الاكل، وحطيت لهم كمان الميه بتاعتهم. بصوا انا مقسماهم كده هو على يعني طبقين يعتبروا، بحيث ان هما ياكلوا براحتهم. تمام. باقي الميه دي بقى انا هحطها للبط، علشان خاطر برضو زي ما بتعامل مع الفراخ بتعامل مع البط. اللي عنده اي يعني سؤال، اي حاجة، اي معلومة زيادة تفيدني او تفيدكم، ممكن تسيبوها لنا تحت في الكومنتات. وان شاء الله للناس اللي حابة ان هي تعرف انا عملت العيش شديت ازاي، انا اكتبوا لي برضو تحت في الكومنتات وانا اقول لكم عملت العيش شديت ازاي، انا اللي عاملاها يدوي. يعني انا جبت السبتة وعملتها، وهقول لكم ازاي تشيلوها وترفعوا وتتعاملوا بيها للناس كمان اللي هي بتخاف من الطيور وبتخاف ان هي تربيهم عندها في البيت وبتخاف تتعامل معاهم او تمسكهم. انا هوريكي طريقة حلوة جدا ان انتي تتعاملي بيهم. بصوا التبن اهوت، شايفينه ناشف كده اهوت عليهم وحلو. الناس اللي بتخاف اللي هي تربي الطيور وبتخاف ان هي تتعامل معاهم او تمسكهم، الطريقه دهيت حلوه جدا. انت بس مجرد هتحطيهم ومش هتلمسيهم خالص ولا هتقربي منهم، وهوريكي ازاي تحط لهم اكلهم وشربهم من غير ما تخافي، من غير اي حاجه خالص. بصوا انا بغطيهم كده هوت بالمشمع دهوت بالليل. تمام. ولما تكون الدنيا بتشتي، لما يكون اي حاجه، انت تقدري تستغلي البلكونه بتاعتك في ان انت تحطي لهم كده هوت يعني تحطي فيها طيور، تحطي فيها اللي انت عايزاه. حطي ارانب بقى، حطي بط، حطي حمام، اللي تحبيه. وبما ان العشش والحاجات دي بتبقى غالية، وطبعا ما فيش سطوح ان احنا نحط عليه الطيور دهيت ونريح دماغنا، فانا فكرت في الطريقة بتاعت السبتة دهيت. السبت تقريبا بتشتريه بجنيه او ب2 جنيه، وهتفتحيه من الجناب وهتربطي كويس قوي وتحطي تحتيه الطيور بتاعتك ايا كانت بقى نوع الطيور. وكمان ان شاء الله لما اذبح الطيور دهيت هجيب حاجات تانية ممكن بقى اغير اخليهم ارانب، وهوريكم برضو ازاي تتعاملي معاهم وازاي تربيهم وتاكليهم وتاخدي بالك منهم كويس. فان شاء الله بصوا يعني للناس اللي بتخاف او كده، بصوا دي طريقة يعني كويسة هي ان انت تحط لهم الاكل بتاعهم من فوق في السبت كده اهو. بصوا انا حطيت لهم شوية من ورق الخس دوت، خس اللي هو البلدي، قطفت كده هوت يعني الورق الخارجي بتاعهم، وقلت ان انا احطه لهم كده هوت برضو يبل ريقهم شويه لو هما مش حابين ان هما يشربوا من الميه. زي ما انتوا شايفين كده هوت اهو. وانتي طول ما انتي مراعياهم يعني هتاخدي احلى انتاج وهتاخدي احلى حاجه انتي حباه. لو انتي مش عايزه فراخ بلدي تقدري ان انتي تجيبي فراخ بيضه. تمام. الفراخ البيضة على عمر 40 يوم 42 يوم بالكتير قوي هتذبحيهم. لو انت مش عايزة تطولي يعني تقعدي 4 شهور ولا حاجة، طبعا دول مش هيقعدوا 4 شهور، يعني هم اقل من ال4 شهور. بصوا بقى معلش وانا بحدف التبن بقى كده هوت الهوا بيطيرهم. التبن كده بيطير شمال ويمين علشان خاطر الهواء زي ما انتم شايفين كده. بصوا الهواء بيرج البطايه. بصوا حلو جدا. هي دلوقتي هتقعد اهي خلاص، هي اطمنت ان مش هعمل لها حاجه ولا هاخدها. برضو انا بحط لهم نفس الحاجه ونفس الميه ونفس الاكل، وبفرد لهم برضو التبن كده هو تحتيهم علشان خاطر يدفيهم وهم نايمين. وحطيت لهم برضو شويه من ورق الخس علشان خاطر ياكلوا منه.
هوريهولكم ان شاء الله. هوريكم البطه دي كانت عامله ازاي ودلوقتي عامله ازاي. هسيب لكم الصوره بتاعتها، الصوره المصغره من بره. هوريكم هي كنت يعني كان شكلها ازاي وفرقت ازاي في وقت قليل خالص.